السلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه الرسالة ديالي غنوجهها لوزارة الداخلية. المشكل راه باين، ديال المشكل راهو باين ديال الشركات ديال نقل البضائع ودفاعا عن السائقين، ساكن مقهورين بزاف بزاف صراحة في واحد المدينة سميتها الجديدة بالنسبة للمرسى ديال الجرف الأصفر. الله يحسن العوان مساكن صراحة، الله يحسن العوان. هاد الشرطة المغربية زعما حقراهم بزاف، كتحقرهم بزاف صراحة. والديوانة اللي تما في الجرف الأصفر صراحة هي هادي، زعما أنا ما عاودوا لي صراحة داكشي غريب غريب بزاف، يعني كيستفزوهم بالنسبة للرشوة. واش اخر نعم سيدي خدام مع شركة وعنده الكويطات ديالو وعنده كلشي ديالو، كيقول له اودي خصني دبر عليا، ما كاينش. اخر قالوا له قال له ارى الكواغط. واحد الصديق ديالي مشيت معاه للجرف الاصفر ودخل الجرف الاصفر نعم سيدي، قال لك ممنوع يدخلوا معاهم شي واحد براني، جا شي واحد براني ممنوع يدخل معاهم. اذا ما ديك الانسان اللي غيدخل معاهم براني اذا غيشوف شي حاجة غريبة تما، اذا باش غيشوف شي حاجة غريبة، غيشوف شي حاجة غريبة تما زعما في ديك المرسى الجرف الاصفر، باش ما يفضحهمش مساكن. الله يحسن العوان، كيشبروا 800,000 فراك، 900,000 فراك، حتى المليون د فراك. الله يحسن العوان مساكن، وكيزيدوا يسعاو، وعاد كيزيدوا يسعاو مليون د الفراك اصاحبي، وعاد كيزيدوا يسعاو بزاف. السي الشرطة بزاف على هادشي هذا، بزاف والله الا بزاف، والله الا عيقتو اي والله. والصراحة جا عاود لي مسكين ديك الولد، بقيت انا مستغرب والله. عاود لي قال لي يا ودي دخلت للمرسى، ملي جيت نخرج وقفوني نعم سيدي ديك الشرطة ديال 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 الشكاره، وقفوني الشرطة ديال الشكاره نعم سيدي، ارى الاوراق، هاك الاوراق، طان طان طان. قال لهم قال له ديال الاوراق ما عندي ما ندير، خصني ديك الاوراق اخرين. وفهم انت الاوراق اخرين، خصني الاوراق اخرين. جا هو مسكين اش غادي يعمل، شبر 20 درهم قال لهم هاكو، شبر 20 درهم قال لهم هاكو، الصحة والراحة. عذبوه مساكن، محنوه. وعلاش غتمحنوه حتى لهاد الشيء هذا؟ قولوا له قول له رانا دبر علينا حنا دراوش direct وصافي، بلا ما تعذب الانسان مسكين. هو عنده الكويرطه ديالو ما خصوش يعطيكم، علاش غيعطيكم؟ هو مسكين خدام مع شركة، علاش غادي يعطيكم؟ علاش غادي يعطيكم رشوة؟ عاود خرج لا تما شيروا له نعم سيدي ديك الديوانه، او قالوا له عاوتاني ارى من تم، قال له ما ودي ما جبرتي انا ما نفطر. والمهم الى اخرها الاخوان، هذه الرسالة موجهة الى وزارة الداخلية، خصها تشوف لنا الحل ديال ديك الجرف الاصفر، وعاد شي طرقان، وعاد شي طرقان والله يخليها سلعه، وعاد شي طرقان، وعاد شي طرقان الله يخليها سلعه. ورسالة والصراحة وزارة النقل راه مجرمه صراحة على وجه الارض، مجرم. هو وزارة النقل هي مشكل، هي وزارة الداخلية، وزارة النقل هي وزارة الداخلية بصفة نهائيا. والمهم السلام عليكم، هذه الرسالة هذه حنا وجهناها لكم، خصكم تشوفوا الحل الله يجازيكم بخير، وبلا ما نبقاو نحمقوا راسنا ونبقاو نمرطوا. دابا الانسان السائق كيمشي مع شي صاحبو، علاش ما تدخلوش؟ علاش؟ شنو السبب اللي ما يدخلش للمرسى؟ خصو يدخل. ديك الانسان مشى مسكين راه معاه من طنجه حتى لتما وما تدخلوش، لا خصو يدخل، ما تمنعوش يدخل السائق بوحدو زعما. علاش غيدخل السائق بوحدو؟ حتى ديك الانسان اللي معاه خصو يدخل، علاش ما يدخلش للمرسى؟ علاش ما يدخلش؟ شنو تما في ديك المرسى؟ السلام عليكم ورحمة الله.